السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما حكم صيام المرأة المرضعة أو الحامل؟ الحمد لله رب العالمين، مرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحباب، حياكم الله جميعا. مرحب بحضراتكم في لقاء جديد ضمن سلسلة سؤال وجواب والأسئلة المتعلقة بشهر رمضان المعظم. صيام المرأة الحامل، وخلينا نتكلم عن المرضعة معها بشكل عام. المرأة الحامل أو المرأة المرضعة لهما في الشرع حالان. الحالة الأولى أن يكون الصوم يؤدي إلى وقوع ضرر حقيقي سواء بالأم أو بالجنين أو بالطفل الرضيع. الحالة الثانية أن الصوم لا يؤدي إلى مشقة ولا وقوع ضرر حقيقي. اللي يتكلم في المسألة دي ويوضحها لنا كويس الدكتورة. حضرتك تروحي للدكتورة الطبيبة المعالجة اللي انت متابعة معاها أو الدكتور وتسأله هل الصيام هيؤدي لضرر يقع علي أو على ابني ولا لا. فإذا قال الدكتور إن في ضرر هيقع بسبب الصيام يبقى لا يجوز الصوم مطلقا. إذا قال أن الصوم لا يؤدي إلى ضرر يبقى لا يجوز الفطر مطلقا. والله تعالى قال وأن تصوموا خير لكم. يبقى احنا نرجع للدكتور ونسأل الأول الأمر الطبي هيكون موقفه إيه، وبناء عليه يترتب عليه الحكم الشرعي. هذا والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.